ومش بس قصة ان انت شفت مشهد حلو جدا مشجع عنده انتباه بشكل كبير جدا، الناس تانية كانت تقول لك يا عم اقعد في بيتك اسمع الماتش وخلاص، لا هو حابب يكون متواجد وشايف ان دوره ان هو يكون موجود، شايف ان هو هينبسط لما يكون موجود حتى وان كان هيستمع ليه مش هيشوفه. يعني كل دي حاجات بتأكد لك قد ايه فعلا انت لما بتحب حاجة من قلبك بتحبها مش علشان تتظاهر ولا علشان تاخد مكسب من وراها، انت بتحب حاجة وخلاص، بتتمنى التوفيق للكيان ده وخلاص، بتبقى عايز اللعيبه تبقى في افضل حالاتها، اتمنى لهم التوفيق. ناس كتيره كمان عايز اقول لكم، طب اقول لكم حضراتكم على حاجه، في ناس ممكن توقفنا تقول لنا انتوا اكيد كلكم بقى بتبقوا مصلحتكم ونفسكم ان النادي يكسب علشان اكيد بيبقى فيه مكافآت. قلت لهم مكافآت ايه اللي بتتكلموا عنها؟ مش الكلام ده خالص، مكافآت ولا مش ده في ناس بتستلف بتصرف فلوس وتستلف علشان تسافر، مكافآت ايه اللي بتتكلم عنها؟ ايه الكلام ده؟ مش الكلام ده خالص، مش حاجه اسمها كده اصلا. فالناس اللي بتستلف وبتاخد اجازات وممكن تعمل كمان يعني مشاكل في بيتها عشان يسافروا وغيره وغيره، كل ده في حب النادي الاهلي ومش عايزين حاجه. اللي بيحب حاجه زي ما بيتقال بجد ما بيبقاش منتظر مقابل، هو ده احنا، ممكن بقى حد تاني يبقى مختلف بس هو ده احنا. على كل حال شخصيه جميله ومحترمه، نورت يا شيخ احمد، وعايز اقول لك برده امبارح كان لقى ترحاب بشكل كبير جدا، ناس كتير مشيره الصوره دي على السوشيال ميديا، وبرده بيدل يا كريم على فكره ايه، ان انت كمنظومه وككيان، وبتكلم طبعا ممثله في كابتن محمود الخطيب، بتهتم قوي بكل الجماهير، بترد جميل، يعني زي ما بتقال كده لما بتلاقي فرصه انك ترد جميل لاي، على فكره مشجع، مش لازم مشجع بصفات معينه، اي مشجع بتعمل ده. وهيبقى معانا كمان خبر جاي هياكد كلامي ده، بس يعني على مدار النهارده الانترو بتاعنا، خليكم معانا اكيد. وموضوع برضو عايزه ابقى اقف عنده شويه طبعا، وانت عارف انا بتكلم على ايه، ده لازم يتوقف عنده لان ده كمان نموذج من غير ما نحرق، بس يعني بس نموذج برضو لما مهم لما يجي طبعا الخبر وقته. بس هنتقل دلوقتي انا وكريم محضر